نجمة وعليها الكلام. بالله حل خلينا نشوف. بالحق هو ما فيش تاج بالواقفه. يا ولدي لازم تتنحى فهمتني ولا تحشى هنا وفا. انا ماني consommé برشا وقت نقعد نحي في هذه ولا تخبى. سي خالد شوف لي حل، سي خالد. عندي. سي خالد كيش تقول هذا راه ما يخاف من مرته. ثم واحد ما يخافش من مرته. والله كيما قلت انت والله. لا نجرب باش جرب جرب. يا رسول الله، حتى يخاف من عرفي. خلو انت تخاف من مرتك. قولوا ال commande خليتها في بيت الصاله، قولوا ال commande فوق التلفزيون. الله يحييك. الله ينور. ربي يخليك. هايلة هايلة الصاله هذه، والله يرحم والديك يا سي خالد، بارك الله فيك. شيء كبير سي خالد، شيء كبير. الله يعينك. ايش مشكلتي؟ الفلوس. ما سمعتكش سخيب، قلت لك يا معلم، قلت لي 2 ملايين و700. 700. ايش حوالك اخوي؟ لاباس عليك؟ المشكلة مش من الفلوس، قرب نقول لك افهمني. انا ريتك كي نشري بيت نوم، ما انا ما كانت مشكلتي فلوس، مشكلتي فرش. عندي مشكلة وحيده، ايه الجلاس اقرب مش نقول لك عليها. عندي مشكلة اللي انا خاف من مرتي. يعني انا مرتي كي باش تحررني مش ناكل طريحه لازمني نكون نتخبط، مش باش تدزني على المثل. هكا راني خديت glace bombée، اما مشكلتي لازمني كي نحل glace نلقى وين نتخبى. فهمتني؟ تو هذيك مشكلتي من مرتي. بلا تخاف انت من المدام كيفي؟ والله نخاف. بالحق يا خويا ما لقيتش معاهم حد. تو مشكلة كلب انا وياه عندنا. قول لي. وين نجي المرض؟ شد كش بيك ومشيك، لا حول ولا قوة. ما تكلمنيش خلينا نلعب. شفت ربي يهديهم نساه والله يخبيني هذا ترى بالله خلينا بس يخبي ترى برا. هايل شيء كبير. حل حل برا حل حل. الله يرحم والديك. الله مسكين المدام تعبته هذا وعملت له مشكلة مسكين. لا finition المفيد مش finition، المفيد نتخبى لداخل. قلت لي قداش هذه؟ 2.5 اخر somme من الاخر. اسمعني انا كي باش نجيب لك المدام انا مش نحاول نقنعك معناها فهمتني ولا على ال glace، وانت حاول اقنعني على الفرش. هي تحبك الفرش هكا bombé حتى هي الفرشه فهمتني عليك من الله مريقك برا يحييك. شو اسمك اخويا؟ محمد. بر ربي يخليك سي محمد، ان شاء الله ربي يرضي عليك المدام سي محمد. بارك الله فيه سي محمد، ان شاء الله ربي يرضي عليك المدام. هذه 3 ملايين و400. 3 ملايين و400. فهمني سي الحاج انت معرس؟ اي. صحيح تقرب باش ما تسمعنيش العباد فهمني. انا راهي مش مشكلتي في الفلوس. مستورة والحمد لله، مش مشكلتي في الفرش. الحمد لله يا ربي. المشكلة الوحيدة اللي عندي لازم glace يرفعني. قل لي علاش؟ عم نقول لك علاش، خاطر انا خاف من المدام. كي تشد ورايا في الدار لازمني نلقى وين نتخبى. عندي solution الوحيدة اللي نحل ال glace ونتخبى، خاطر هي ما تلوش في ال glace. انت ال glace نتاعك يرفعني ولا؟ لا يرفع. بالحق هي حل وريني خلينا نشوف يرفع ولا. تقريبا يلزم واحد اخر اكبر من هذا. صحيح هذا زعما ما يرفعنيش. من غير ما تطلع. من غير ما نطلع. من غير ما تطلع. مشكلة، عندكش واحد اخر يرفعني؟ لا ما عنديش، كلمني خويا وانا نعمل لك واحد قدك انت. يرحم والديك، يرفعني الفلوس. يرفعك يرفعك. واسمعني ممكن تخبى ما ترانيش. لا ما تتراش. الله يرحم والديك، ربي يخليك ربي يخليك. انا الرجال يرحم والديك، يرحم والديك الحاج. حماية مدنية. وديما احلى حماية مدنية. شنو احوالك؟ لاباس عليك؟ بالله يحيي لي الحماية المدنية وتحية الحماية المدنية وربي يعينكم وربي يخليكم. يحييك. تحية للحماية المدنية. نجمه وعليها الكلام.